السؤال الثامن: هل تم تحريف الإنجيل؟ طبعا هذا واحد من أشهر الأسئلة التي يرددها الإخوة المسلمون. هل تم تحريف الإنجيل؟ خليني أجاوب عليه باختصار شديد، لأني أنا حاولت أناقشه في مرات كثيرة. أدلة عدم تحريف الإنجيل: لم يكن هناك كتاب كتبه المسيح ويطوف به، لم تكن هناك صراعات على السلطة كما حصل في الإسلام، حكومات. كل الأناجيل كتبت في القرن الأول، لدينا مخطوطات بالآلاف تعود للقرون الأولى، فهذه كلها أدلة على عدم تحريف الإنجيل. بالمقابل هناك مشاكل تواجه المسلم في قضية التحريف. أولا، البينة على المدعي اللي بيتهم الإنجيل عليه أن يثبت ما يقول، وبعد هذا لازم يثبتوا أنه متى حرف، هل في السنوات الأولى بعد المسيح، بعد قرن، بعد قرنين، فلازم هو يجيب البينة، مش أنه يطلق هذا الاتهام جزافا. هل الله بعت رسالة عبثية؟ طيب لو حرف الإنجيل بعد سنوات قليلة من المسيح، ما الداعي أنه يبعت هذا الإنجيل ويبعت رسالة ويبعت كل هذا الأمر وما فيش أي نتيجة؟ ما الداعي؟ ولماذا يحفظ الله بعض كلامه ولا يحفظ الآخر؟ المسلم يؤمن أن الله حفظ القرآن وما حفظش الإنجيل وما حفظش التوراة. هو الله عنده كلام درجة أولى وكلام درجة تانية، بيحافظ على هذا من تحريف وهذا بيقول لهم خذوه اعملوا اللي انتم ما تريدون به؟ الله ما عندوش يعني محاباة، يعني يحابي هذا الكتاب وما يحابيش هذا. لا، الله بيعامل كلامه على نفس الدرجة من الاهتمام ومن الأهمية، يحفظ الجميع أو لا يحفظ الجميع، خلاص طالما أنه بيحفظ كلمته فإذا هو سيحفظ الإنجيل والتوراة. إذن طيب كيف يؤمن المسيحيون تجاه كلامهم؟ المسلم يعتقد أنه هو الوحيد اللي بيؤمن أنه نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. لا، المسيحيون قبل ذلك من القرن الأول يقولون السماء والأرض تزولان ولكن كلامي لا يزول. هذا كلام السيد المسيح، فالسيد المسيح قال لهم السماء والأرض تزولان وكلامي لا يزول، فهم آمنوا بأن كلام المسيح غير قابل للتحريف قبل المسلمين، قبل أن يؤمن المسلمون بأن قرآنهم غير قابل للتحريف. طيب كيف سيجيب المسلم على هذه الآيات إذا كان الإنجيل قد حرف وإذا كانت التوراة قد تم تحريفها؟ لماذا في القرآن نجد الخطاب موجه لمحمد؟ وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله؟ يعني التوراة الموجودة في عصر محمد عند يهود شبه الجزيرة العربية تسمى توراة، مش كتاب محرف، وفيها حكم الله. تسمى توراة وفيها حكم الله. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه. الإنجيل الموجود في عصر محمد عند المسيحيين اللي كانوا في محيطه سماهم القرآن أهل الإنجيل مش أهل الكتاب المحرف، وسماه أنه أنزل الله فيه هذه الآيات. إذن كيف ستفسر هذه الآيات؟ على الأقل يقول لهم وليحكم أهل الكتاب المحرف. لا، أهل الإنجيل، الإنجيل بالألف واللام، هو هذا الإنجيل، هو هذا مش كتاب آخر، وأنزل الله فيه. هذا الكلام موجود فيه، يعني هذا ما هو موجود فيه أنزله الله. فإذا في مشاكل، كيف سيجيب المسلمون على هذه الآيات؟